بسم الله الرحمن الرحيم. لا زلنا بنفس الموضوع اللي هو تصميم الخلطات الخرسانية الإسفلتية، وتحديدا استعمال طريقة مارشال ميثود. قبل البدء بالحسابات هذه الصورة لابد أن تكون واضحة أمامنا. الجزء الأول سبق أن شرحته بالمحاضرة السابقة، اللي قلنا الخلطة الإسفلتية هي بطبيعتها عبارة عن أجريجيت ركام بأنواعه، قير اللي هو اسفلت، واكو فراغات هوائية. طبعا ممكن يتخلله فيلر، ممكن يتخلله، لكن هذا هو 3 مكونات الرئيسية. وهذا الشكل اللاخ اللي هو عبارة عن الركام والفراغات الهوائية إذا ما تم انتزاع القير من عنده. الشكل الأخير اللي هو تمت الحسابات على أساسه اللي هو 3 أجزاء. الجزء الأول اللي هو الأجريجيت الركام بأنواعه، وإذا كان فيلر أيضا يندرج هنا. والجزء الثاني الأسود اللي هو يمثل لنا الإسفلت أو القير أيضا بأنواعه، لأن احنا قلنا أكو، وراح نفسره يعني ندخل بكل تفاصيله، اللي هو المؤثر والممتص من قبل الفراغات والفراغات الهوائية. الشكل هذا اللي أيضا شرحناه، اللي هو عبارة عن عدة يعني مقطع، خلينا نقول يبي عدة قطع من الركام، الحصى او يعني اللي متجمعة، فهي حتى يراوينا هنا الفراغات الهوائية، الركام المغلق يعني العفو القير اللي يغلف الركام شلون يصير. بنفس الوقت المسامات الموجودة بالركام اللي هي قد تكون هنا ممتلئة بالماء، قد تكون فارغة، قد تكون ممتلئة بقير. وهذا الشكل الأخير اللي هو جدا مهم، اللي يا ريت حتى تحفظونه، لأنه راح يسهل لكم حتى عملية الاشتقاقات. هذا الركام اللي هو الأجريجيت اللي هو الرصاصي لونه، بنوعين من الفراغات، فراغات مثل ما تشوفون قريبة من السطح، فهي فراغات نافذة permeable void مثل ما تشوفون، واكو فراغات غير نافذة اللي هي بداخل تكوين الركام نفسه اللي هو impermeable void. هذا كقطعة ركام. نجي على وهذا شوفوا الخط الأخضر اللي هو الأوتسايد سيرفيس بروفايل أجريجيت. هذا هو طبعا على فكرة هو ما هالشكل شكل الفراغات، وإنما هذه تم تكبيرها يعني للتوضيح. الفراغات تكون غالبا مو فد شي مرئي جدا للعيان. نجي على القير اللي هو هذا اللي البايندر اللي يمثل الطبقة الخارجية اللي يلف، اللي هو أسفلت بايندر. وعندنا اسفلت لو تلاحظونه داخل بالفراغات الهوائية جزء من عنده، هنا filled with asphalt binder. وايضا اكو جزء هنا اللي هو بي ووتر بماء، وهنا مملوء مثلا ممتص كامل من قبل هذه الفراغات. هذا هو الشكل الموجود عندنا. اذا عندنا ركام، عندنا فراغات غير نافذة، وعندنا فراغات نافذة. هذه الفراغات النافذة يا اما تمتص القير ككل، يا اما جزء من عندها يكون بماء، او مثل ما هذه هي الفراغات فقط اكو هوائية. اللي يهمنا الاير فويد هو مو بداخل الركاب، وانما اللي يكون بين قطع الركاب. هذا هو الشكل اللي على اساسه راح نشتق، وراح نشوف شنو شلون يتم حساب الاوزان. نبدأ بأول حسابات اللي هو bulk specific gravity of aggregate، الوزن النوعي الحقيقي لكتلة الركام. يعرف الوزن النوعي الحقيقي لكتلة الركام بأنه الوزن في الهواء لوحدة الحجم، بما في ذلك جميع الفراغات لمادة قابلة للنفاذ عند درجة حرارة معينة محددة، مقسومة على وزن في الهواء لنفس الحجم من الماء المقطر الخالي من الغاز في نفس درجة الحرارة المحددة. نظرا لأن خليط الركام يتكون من عدة نسب من الركام الخشن والركام الناعم وحتى الفيلر ذات الوزن النوعي المختلف، فإن الوزن النوعي للركام الكلي في الخليط التبليط تعطى وفق المعادلة، يتكون من 3 أجزاء أو جزئين حسب هو الموجود عندنا، كما بالمعادلة 5-2.
قبل لا نبدأ، احنا نعرف الوزن النوعي الحقيقي اللي هو الوزن النوعي السبيسيفيك جرافيتي، هو الوزن النوعي أو اللي يمثل لنا الكثافة. الكثافة النسبية، فالكثافة هي كتلة على حجم، هذه أول شيء نخليه أمامنا. فالمعادلة هي عبارة عن كتلة اللي تمثل لنا البسط، مثل ما تشوفون هو نسب من الأوزان، weight by weight من الأوزان اللي هي تمثل لنا كتلة، على الحجم. ومثل ما تشوفون هنا هو مو حجم وإنما عبارة عن كتلة على كثافة كل مادة، كتلة المادة على كثافتها. الحجم نفس المعادلة، الكثافة هي كتلة على حجم، إذا أحتاج الحجم راح تكون عندي أطلعه خارج، فراح يكون عندي البسط كتلة والمقام هو كثافة. إذا هسه هذا هو يمثل حجم الأجريجيت، وهذا يمثل لنا حجم الفاين أجريجيت، وهذا المينرال الفيلر. فعندنا كتلة على حجم هي الكثافة النوعية حسب الأجزاء مالتها. أريد نفتهم قبل لا ننتقل غير شيء، هو شنو البلك سبيسيفيك جرافيتي اللي هي الكثافة النوعية الحقيقية أو الكلية. قلنا هي عبارة عن ببساطة وزن الركام، كل الركام الموجود حتى الفلة، وزنه طبعا ولازم يكون جاف، على الحجم اللي هو شغله الجزء اللي هو السوليد، زائد الفراغات النافذة والفراغات اللي هي مملوءة سواء كانت قير أو ماء، زائد اللي الفراغات الغير نافذة. هذه اللي هو الحجم، فلهالسبب هو الحجم الحقيقي الكلي. منطي ملاحظة بالأخير، ذاكر ليس من السهل تحديد الوزن النوعي بصورة عامة bulk specific gravity بالنسبة للمينرال فيلر. تعرفون هو فيلر، فيعني عملية جدا صعبة تتم حساب إلى الوزن النوعي، لذلك فيتم اللجوء إلى استخدام الوزن النوعي الظاهري اللي راح ندرسه لاحقا. يعني ونتوقع حصول يعني خطأ، لكن very little error، يعني خطأ جدا بسيط، يعني حتى يحقق ان في حالة الصعوبة الكبيرة في استخراج الوزن البلك سبيسيفيك جرافيتي بالنسبة للمينرال فيلر. يعني لاحظوا طلاب، ارجع اقول معادلة هي 5-2 عبارة عن كتلة على حجم. الحجم هنا حتى احسب حجم الركام لازم استخدم البلك سبيسيفيك جرافيتي للركام، وحجم الرمل نفس الشيء البلك سبيسيفيك جرافيتي للرمل. واذا كان عندي فيلر فلازم يكون عندي البلك سبيسيفيك جرافيتي لهذا الفيلر. تعرفون هو جدا ناعم، هذا هو سبب المشكلة اللي تصير عندنا. فنلجأ الى الوزن النوعي الظاهري للركام appearance specific gravity of aggregate. الوزن النوعي الظاهري يعرف بأنه نسبة الوزن في الهواء لمادة غير منفذة. طبعا احنا لازم نتكلم عن الركام، لكن هنا أشار impermeable material إلى وزن حجم مساوي له من الماء المقطر عند درجة حرارة معينة بنفس درجة الحرارة. الوزن النوعي الظاهري يتم حسابه معادلة 5-3 اللي هي أمامكم، اللي نفس الشيء هو الوزن النوعي. قلنا هو عبارة عن الكثافة النسبية الظاهرية كأنما تحسبون، هو كتلة على حجم، كتلة الركام الخشن على حجمه، وكتلة الركام الناعم على حجمه، وكتلة الفيلر على حجمه. الحجم قلنا ممكن نستخرجه أيضا باستخدام قانون الكتلة على الكثافة. فأيضا كتلة مثل ما تشوفون هنا هم منطينا كتلة الركام الخشن على الكثافة الظاهرية إله، وأيضا كتلة الركام الناعم على الكثافة الظاهرية، وكتلة الفيلر على الكثافة الظاهرية إله. هذه هو القانون البسيط إله. لكن احنا شلون نستخرج الكثافة الظاهرية للركام الخشن أو غيره أو الناعم للركام بصورة عامة؟ الكثافة الظاهرية بالحقيقة هي عبارة عن كتلة على احنا اللي قدام نقول الكثافة هي كتلة على حجم. كتلة الركام هو وزنه على الحجم، هنا فقط يدخل حجم الركام الفعلي زائد الفراغات الغير نافذة، يعني الفراغات النافذة ما تدخل بالحساب. هو اللي قدام أول ما عرف قال
لمادة غير نافذة. فإذا هو عبارة عن الجزء هذا الرصاصي زائد اللي هو impermeable void فقط. هذا هو الوزن الظاهري لأي مادة، اللي هو العفو الكثافة النسبية الظاهرة. الوزن النوعي المؤثر للركام. يعتمد الوزن النوعي المؤثر للركام عادة على الوزن النوعي الأقصى لخليط الأسفلت paving mixture، يعني مو فقط الأجريجيت وإنما كل الخلطة الأسفلتية. ويتمثل الوزن النوعي للركام عندما يتضمن جميع الفراغات باستثناء تلك المملوءة بالأسفلت. يعني كما موضح بالشكل هذا هو اللي أمامكم، وحسب يتم حسابه وفق المعادلة 5-4. أول شي خلينا نتحول للشكل. شو المقصود بالوزن النوعي؟ احنا قلنا ان الوزن النوعي هو كثافة هو عبارة عن كتلة على حجم، فنتكلم على كتلة مقسومة على حجم. الكتلة المطلوبة هو هذا الجزء الرصاصي فقط بدون الاسفلت، يعني لكن بما أن نتكلم على كل الخلطة paving mixture، فإذا الخلطة فقط الجزء البي اجريجيت من غير الاسفلت. ولهالسبب هو هنا أخذها كنسب وزنية مثل ما مكتوب هنا percent by total weight. فإذا 100% اللي هي الخلطة الخرسانية كلها اللي هي عبارة عن aggregate زائد قير، فنطرح من عنده جزء القير اللي هو هذا اللي الحد الثاني بالبسط، راح يبقى عندنا فقط الاجريجيت هذه كنسبة. ونقسم هنا 100 على أيضا maximum specific gravity اللي هو الوزن النوعي الأقصى للخلطة الخرسانية لكن بدون فراغات هوائية، بدون هذه مطروح من عنده الجزء اللي خاص بالقير. نجي احنا نفسر شنو هو عبارة عن جميع، يعني الركام يتضمن جميع الفراغات باستثناء تلك الممنوعة بالاسفلت. اذا هو الفراغات اللي هذه غير نافذة، يعني اذا اريد احسبها هو عبارة عن الكتلة الكلية. يعني اذا نريد نستخدم هذا طبعا ممكن نستخدم غير قانون أيضا باعتماد كتل كل الركام، الكتلة الكلية مقسومة على حجم الجزء السوليد اللي هو للركام زائد حجم الفراغات الغير نافذة، هذه الحجم الفراغات الغير نافذة زائد حجم الماء اللي يشغل، اللي ذكرنا سابقا اللي يشغل بعض الفراغات النافذة، مطروح من عنده القير، مطروح من عنده حجم القير بالفراغات النافذة. هذا هو معنى تفسيره. فإذا استخدمت هذا القانون أو استخدمت القانون باعتماد الكتلة على الحجم ماكو مشكلة، يعني الكتلة فقط الركام مقسومة على الحجوم كلها مطروح من عندها الحجم الاسفلت اللي موجود. maximum specific gravity of paving mixture. هسه احنا قاعد نتكلم، سابقا كان كلامنا على الركام، الآن نحكي على الخلطة الأسفلتية paving mixture. فالوزن النوعي الأقصى، يفترض الوزن النوعي الأقصى لخليط الأسفلت للخلطة الأسفلتية عدم وجود فراغات هوائية في الخرسانة الأسفلتية. على الرغم من أنه يمكن تحديد الوزن النوعي الأقصى في المختبر من خلال إجراء الاختبار القياسي اللي هو ASTM D 2041، إلا أن أفضل دقة تم تحقيقها في الخلطات الأسفلتية القريبة من محتوى الأسفلت الأمثل، نظرا لأنه من الضروري تحديد الوزن النوعي الأقصى لجميع العينات والتي يحتوي بعضها على كمية أقل أو أعلى بكثير من محتوى القير الأمثل، يعني اللي هو الأوبتيمم اسفلت اللي هو كل شغلنا احنا نريد نستخرجه نظرا يعني ويمكن أيضا استخدام المعادلة يعني إجراءها وفق يعني أما نستخدمها عن طريق اختيار النسبة الحد الأمثل شقد وإحنا نختار أزيد أو أقل من عند اللي ذكرناه سابقا، أو مباشرة يعني نستخرجه من المواصفة ال ASTM D 2041.
يتم إجراء اختبار ال ASTM D 2041 على جميع العينات التي تحتوي على محتوى محدد من القير، وأخذ المتوسط لها المينز. وهنا نقصد أن من كل خلطة مثل ما ذكرنا، إذا كانت عندنا نسبة من 5 إلى 7 نريد نفحص، فخمسة ناخذ نسبة قير 5 ناخذ لها 3 عينات، ونسبة قير 5.5 ناخذ لها 3 عينات، وهكذا بالنسبة لل6 و6.5 إلى وصولا لل7. معدلهن ناخذه، يعني لو هنا نستخرج المين إلهن. أيضا ثم نستخدم هذه القيمة لتحديد الوزن النوعي المؤثر للركام باستخدام المعادلة اللي ذكرناها سابقا 5-4. يمكن اعتبار الوزن النوعي المؤثر للركام ثابت نظرا لأن تغيير محتوى القير في خليط الإسفلت لا يتغير بشكل كبير، لا يعني ما يغير من امتصاص الإسفلت. هذا بالنسبة قبل لا ندخل بالمعادلة. ثم يتم استخدام الوزن النوعي الأمثل الذي تم الحصول عليه لتحديد الوزن النوعي الأقصى للإسفلت بمحتوى مختلف من القير باستخدام المعادلة اللي هي أمامكم 5-5. وحسب هذه المعادلة اللي هي معادلة جدا بسيطة، مثل ما تشوفون اللي هو الكثافة أو الوزن النوعي، الوزن النوعي الأقصى. هذا هو الوزن النوعي الأقصى للخلطة ككل بدون فراغات هوائية، يعني مثل هذا هو الشكل أمامكم، هذا ركام وهذا قير فقط بغض النظر عن نوع الركام. فشوف النسبة هي البسط، احنا هسه ناخذها نسب مئوية، فهي نسبة مئوية اللي هي 100%، لأن هو نريد كل الخلطة القير زائد الركام على الوزن. هاي بيرسنت نسبة وزن الركام بالخلطة ككل على الكثافة. هنا الكثافة النوعية المؤثرة effective specific gravity للأجريجيت. وهنا أيضا عندنا اللي هو النسبة الوزنية للقير في الخلطة الخرسانية، نسبتها على الكثافة النسبية أو الوزن النوعي للإسفلت. هنا ذاكر هو بمجرد تحديد هذا الوزن النوعي المختلف، استخرجنا أنواع كل الأوزان النوعية المختلفة اللي ذكرناها سابقا. يمكن تحديد كل من امتصاص القير، محتوى القير المؤثر الفعال، ونسبة الفراغات الهوائية الاير فويد، بالإضافة إلى نسبة فراغات في الركام. المعني هنا void of mineral aggregate في الركام، يعني يقصد ككل كل الفراغات بالركام نفسه كمادة يمكن استخراجها، ونسبة الفراغات الهوائية أيضا في الخلطة هذه. وبعد أن استخرجنا كل أنواع observe اسفلت اللي هو الاسفلت الممتص، وهو يمثل لنا النسبة المئوية للوزن من الاسفلت التي يمتصها الركام على أساس الوزن الإجمالي للركام. وهذا هو المعادلة أمامكم، يعني واضحة، اللي هي عبارة عن نسبة محتوى الاسفلت المتشرب بالركام كنسبة من الوزن الكلي لهذا الركام. طبعا هو معادلة أيضا بسيطة، هي عبارة عن طرح نسبة طرح الوزن النوعي البلك من اللي هو يمثل الحقيقي مطروح من عنده الافكتيف اللي هو المؤثر، على اعتبار ان المؤثر هو يمثل هو عبارة عن كتلة على كل الحجوم مطروح من عندها الفراغات اللي ممليئة بالقير، في حين البلك هو الحجم الكلي على الفراغات، يعني الكتلة على الحجم الكلي للجزء الصلب زائد جميع الفراغات النافذة والفراغات المملية بالماء، فراح يظهر عندنا القير. والباقي هو عبارة عن specific gravity اللي effective asphalt content اللي هو محتوى الاسفلت المؤثر. طبعا بعد محتوى الاسفلت المؤثر هو الفرق بين الكمية الإجمالية للإسفلت في الخليط
وتلك المتشربة في جزيئات الركام. هذا هو التفسير لها. لذلك هو الذي يغطي السطح الخارجي لجسيمات الركام ويؤثر على أداء الرصيف. يعني خلينا نقول إذا لاحظنا هذا الشكل، هو الجزء هذا أكو عندنا هنا جزء منقط أخضر، اللي الخارجي هو هذا المؤثر، واللي داخل بهذه الفراغات هو هذا اللي يقصد به المتشرب. فإذا الفعال هو يمثل لنا الجزء الخارجي. والمعادلة واضحة أيضا. نسبة الأسفلت المؤثر من الخلطة الأسفلتية ككل، نسبة وزنية، هي عبارة عن نسبة الوزنية للقير من الخلطة ككل. هسه احنا نحكي عن القير ككل، ينطرح من عنده الجزء اللي هو يمثلنا المتشرب، واللي هو عبارة عن محتوى الأسفلت المتشرب أو الممتص من قبل الركام من الوزن الكلي للركام في 100 على نفسها نسبة النسبة الوزنية للركام في الخلطة اللي هو اي بي صب اس. لما ما تكون عندنا نسبة الركام بالخلطة خلينا نقول 70%، وعندي أنا مستخرج محتوى القير اللي تم امتصاصه، فأضربه بهذه النسبة، ينطرح من القير الكلي راح يظهر عندي نسبة الأسفلت المتشرب. بعد أن تكلمنا على الكثافة النوعية أو الوزن النوعي للركام، وبعدين انتقلنا إلى القير وأنواعه، الآن نأتي على الفراغات. Void in Compact Mineral Aggregate. النسبة حساب الفراغات في الركام المحدول يقصد به، وليس بالحالة الاعتيادية. إذا النسبة المئوية للفراغات في الركام المحدول اللي هو Void Mineral Aggregate، هذا هو اختصارها، جاء من هذه يعني ال VMA. وهو النسبة المئوية للمساحات الفارغة بين الجسيمات الحبيبية اللي يقصد بها الركام في خليط الأسفلت المحدول، بما في ذلك فراغات الهواء، والحجم الذي يشغله محتوى القير الفعال المؤثر. عادة ما يتم حسابه كنسبة مئوية من الحجم لحجم الخليط المحدول بناء على الوزن النوعي للركام، اعتمادا على الوزن النوعي للركام، والمعادلة جدا واضحة. نسبة الفراغات الهوائية بالخلطة الخرسانية الأسفلتية المحدولة، هذه هي النسبة المئوية بين حجم الفراغات الهوائية الصغيرة بين الجسيمات المطلية، يقصد بها المطلية بالقير طبعا، والحجم الكلي للخليط. يعني اللي هو الصورة اللي أول ما شرحناها بالبداية، يمكن واضحة أمامكم هاي الصورة توضح هذه الفراغات، ويمكن الحصول عليها من هاي المعادلة اللي أيضا بسيطة. احنا بنحكي على نسبة مئوية يعني نذكر 100، اللي هي عبارة عن ندخل هنا بالماكسيمم سبيسيفيك جرافيتي، ينطرح من عندها البالك سبيسيفيك جرافيتي على الماكسيمم، فراح تظهر عندنا الفراغات الهوائية بكل بساطة. طبعا بعد أن أجرينا كل الحسابات السابقة، نوصل إلى مرحلة أن المفروض نرسم هذه الرسوم الأربعة اللي هي مارشال ستابيليتي. احنا قلنا اكو فحص مارشال، وعندنا ماخذين نسب فرضناها من 5 إلى 7، عدة نسب للقير، ونرسم الرسم الخاص بنا. وطبعا المفروض يكون سموث يعني كيرف على شكل كيرف، وأيضا المفروض تكون شكل العلاقة يعني طبعا مو بالضبط، لكن المفروض ان لما ما يكون عندنا نسبة القير منخفضة القوة تكون اقل، تزداد القير تزداد القوة، الى ان يوصل مرحلة ان القير زيادته تأثر على القوة فيبدأ ينخفض. ننتقل الى الكيرف الثاني اللي هو الفلو. احنا قلنا هذا مع فحص مارشال من الفحص الستابيليتي، اللي هو ايضا عندنا ناخذ 3 قيم للقير، تبدأ من 5 وتنتهي ب7 مثلا، وندرس ايش قد انطانا مقدار الفلو او الزحف. والكيرف الثالث اللي هو نسبة القير مع نسبة الفراغات بالvoid in mineral aggregate، هذه ايضا. وطبعا تحاولون ان يكون الرسم يعني شو تلاحظون طلاب اكو نقاط خارجة، حتى خلي اشوفكم اكو نقاط تلاحظون خارجة عن الكيرف، يعني مو الا فت مع الكيرف، وانما
لازم توصلون لهيجي حالة أكثر قبولية. والآخر رسم اللي هو يمثل لنا نسبة القير إلى الفويد in total mix اللي حكينا عنها، المفروض أيضا يتم حسابها. بعد أن رسمته طبعا هذه اللي رسمناه هو واقع حال من معدل نماذج. نجي ناخذ أقصى هنا، أقصى قيمة مثلا لو تلاحظون هنا كأنما 5.5. 5.5 انطت أقصى قوة مارشال. وعندنا هنا أقصى يعني ايش قد حقق بالنسبة للفلو، ناخذ إلى معدل هنا يختلف. وبالنسبة هنا بالنسبة للفويد ان مينرال اجريجيت احنا ناخذ أقل شيء وش قد ينطينا. يعني هنا نتحرك بحالة عكسية من هنا هسه مثلا الأقصى وينطينا قير نسبة قير معينة، وبالنسبة للفلو ضمن الحدود اللي احنا نريدها ناخذ معدلها ونسقط على الكيرف، ومن ثم من الكيرف راح نسقط على الاكس اكسس. وهكذا بالنسبة للفويد ان مينرال اجريجيت نسقط على اقل قيمة وايش قد هي تنطينا بالمقابل. يعني هسه هذه القيم كلها قاعدة تشير الى ان النسبة هي 5.5 كأنما. ونفس الشيء بالنسبة للفراغات بالحجم الكلي ايضا نسقطها وهي تنطينا ايش قد القيمة. طبعا وفق هذه يعني مو قضية اعتباطية، لكن وفق معادلة أي يعني عامل هو تعتمد على الستابيليتي والفلو ونسبة الفراغات الهوائية، منها راح نستخرج القيمة المثلى للقير. طبعا بالنسبة لكم انتم هذه التجربة أصلا يعني تجربة مارشال هي جدا مهمة، إن شاء الله راح تاخذوها أيضا عمليا. هذا التوضيح طبعا شرحتها أنا بالتفصيل لأهميتها جدا، وانتوا راح تطبقوها عمليا إن شاء الله.